مچاتامان کا کفنون علماء کن خدایا کنگامی غچن یابد بس امام زمان فیقے زیارت کو حدیہ بد خدا مچن نیاتان ینچز بد خدا یاری درگاہ عزت الہی نگبتلد خدایا پاک پروردگار خدایا غچد تمام اموات کن یاری رحمت جنرک رحمت پسکت چگیا نعوذ باللہ در مشکلات پریشانی جمعیت نرک بحق زهراء مرضیہ خدایا زهراء کتبت مصیبت کن توسل لکرت خدایا کنگما یخت رحمت واسعہ پیانو تنجو یا اللہ آمین یا اللہ خدایا پاک پروردگار مچا جغ بین رسی جمعہ بین رسی مچا تامان کا کفننی تو بکن کو نشکانا چھاچو گیا آمین یا اللہ خدایا پاک پروردگار مچا گناہگار کن مدرہ بابا مچا گناہ کن لبخشت بجا خدایا مچا گناہگار کن سبب کا مچا موت کن لا عذاب جگنا مشکلات جگ مچا چگیا آمین یا اللہ خدایا پاک پروردگار خدایا میں تس امام زمان فیقو شسمے کا ظہور وچو یا اللہ امام زمان فیقو شسمے کا ظہور وچو یا اللہ خدایا غچان چی لحظات چی قرآن اہل بیدنا بربے میں وچو یا اللہ نسل بنسل دنیا کا چرد مصرین زیارت آخر اللہ میں مصرمین شفاعت بنسیم وچو یا اللہ خدایا مچز بسمت بی زیارت پہ انشاءاللہ مچی تامان کا کفنن علماء کن آنے علب سے تازار گل کن کن آنے علب سے کن مچی فی دعا بنسیم چچو یا اللہ يا حامد بحق محمد يا عالي بحق علي يا فاتر بحق فاطمة يا محسن بحق الحسن يا قديم الحسن بحق الحسين إن شاء الله زيارة آل ياسين زرت دل روز جمعين امام الزمان في أبجاق خدا يا امام الزمان ما تقول نهجار كن دراما با مچه دیامات کنی که لطف نظر چکسون سے خدایا کمارات نراتی کا رحمت واسعہ پیانو کتب سے نسکت چو یا اللہ اگر مشکلات نہ پریشانی چند نریک یاری لطف نظر سو سے امام الزمان مشکلات نہ پریشانی کنی نفیوں سے رحمت واسعہ پیانو تھن چو یا اللہ قربتن اللہ مچز زیارت علی یاسینی سواس فحد یا بیت یا تمس مومن آدھت نما چاہیت کن کن اتمت کن کن خدایا کنگامی نیابت بس تمام ارواح علی ابن ابی طالب ولایتی کا دکھ سرگل کن کنگامی مچز نیابت بس زیارت بیت قربتن الاللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام على آل ياسين السلام عليك يا داعي الله ورباني آياتي السلام عليك يا باب الله وديان ديني السلام عليك يا خليفة الله وناصر حقه السلام عليك يا حجة الله ودليل إرادتي السلام عليك يا تالي كتاب الله وترجمانا السلام عليك في آناء ليلك وأطراف نهارك السلام عليك يا بقية الله في أرضك السلام عليك يا ميثاق الله الذي أخذه ووكده
السلام عليك يا وعد الله الذي ضمنا. السلام عليك أيها العلم المنصوب والعلم المسبوق والغوث والرحمة الواسعة وعدا غير مكذوب. السلام عليك حين تقوم، السلام عليك حين تقعد، السلام عليك حين تقرأ وتبين، السلام عليك حين تصلي وتقنت، السلام عليك حين تركع وتسجد، السلام عليك حين تحلل وتكبر، السلام عليك حين تحمد وتستغفر، السلام عليك حين تصبح وتمسي، السلام عليك في الليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى، السلام عليك أيها الإمام المأمون، السلام عليك أيها المقدم المأمون، السلام عليك بجوامع السلام. أشهدك يا مولاي أني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله لا حبيب إلا هو وآله. وأشهدك يا مولاي دكنا إمام ردن من تسكن لك كفرنا مسلما سغز إمام كنت توسل لك أموات كنت بنشيك خدايا هذه غريب كنت بنشيك هذه أموات كن مرجت فرقش زين أتاما مرجت نريك أنا دنيا آخرت مسكا أبدين هي تدو من أتاما تشيشن السوق دفن بس وذكنا لغسنا أتنميت كتملز لرنريك من يرى تامي حق فق جاين تغلق كفنا أمسلمون متى نزاچن تو چرا دیوت أما دي غريب كل حالت بو جيوت أتمنى مزنة يا الله يا أمير المؤمنين يا مولاي أن لي أمير المؤمنين حجته والحسن حجته والحسين حجته حسين زرندكسي وزن نصيحة بن القلب مرسينا نوهدنا القلب حسين كشمتنا القلب يا حسين خدا غدي نردي غريب كون نتوب قبريان وفقزت ينتلوت في نظر شبسا يا حسين ينتك تنس في شماق شبهت بس يا حسين والحسين وجده وعلي بن الحسين حجته ومحمد بن علي حجته وجعفر بن محمد حجته وموسى بن جعفر حجته وعلي بن موسى حجته ومحمد بن علي حجته وعلي بن محمد حجته والحسن بن علي حجته أشهد أنك حجة الله أنتم الأول والآخر وأن رجعتكم حق لا ريب فيها يوم لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمن من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وأن الموت حق يخشن أن يريك وباري لك شيء قصد جنبوني باري چوت قصة راحتك يتم إن شاء الله ها يا الله نرم من إرادي دنيا فالچند بكا متاسوس بشو ميون خود
بس انت قبر بينك يا الله يا مولاي صاحب الزمان يا لطف نظرتك وسام مولاي يا صاحب الزمان أن الموت حق وأن نكرة ونكرة حق وأشهد أن النشر حق والبعث حق وأن الصراط حق والمرصاد حق والميزان حق والحشر حق والحساب حق خدايا قد حساب جو يدرك يا حق زهراء يا ريكة النبي يا ظلم كنت وصل لك يا زهراء يا الله زهراء منك تصفى بيومنا جملة تشك أرضها شلة ككفرنا مسلمون الزهراء في يفوس علي لك الملك يا علي يا أبا الحسن غسلني في الليل ودفني بالليل يا الله زهراء في يفوس وسيد بس يا علي إن شاء الله ما تكون لها يا بنتك يا علي يا رزنا صلى غسل يا رزنا صلى كفنسكن يا علي يا رزنا صلى دفن بس يا علي يجي صلى مؤمنات كن رحمة العالمين في يبه تنها بمجك جك بسام صلى دفن جبار قول يا من عالم وننا دفن تشيج نزا تشاين مبار حساب ظلم ظالم كن قوس ظلم بو شخص بيت بتخدمنا زهراء كالظلمت يرد قوت الله وصل صلى كفتكن صلى دفن زهراء كفه نفس قبر بالنسبة يبكي دفر زليف يخبر قبر شالي قبر شهرنا روايات يا بيان شنو قال انت ارتقصنا بشجة بسنا يا علي غزح ربو يا نجم الآخرين غزح ربو يكي مبارك الرقون اسند بصر دبي حياة كنس لا تنتظر غزح ربو يكي ركبتنا سيكا نفسك بابا ينا سيكا نفسك بابا يا زهرة فياكي مباركي سماك والشهيد مسؤولتي زهرة أيام فاتنين خدايا بحق زهرة ما جموات كني نسوان لبخشش بس يا الله يا الله والجنة والنار حق والوعد والوعيد بهما حق يا مولا عاشقي من خالفكم يا صاحب الزمان يا لمخالفة بكن كن بدبختيني وسعيد من أعطاكم يا لأطاعت بكن كن سعادة من خدانا يا ما شغل ما يري أرجل أذكر كنا يا لأطاعت بكن كن شتانا قررت يا أشهد على ما شهدتك عليك وأنا ولي لك بريء من عدوك الحق ما رزيتموه والباطل ما أسخطتموه والمعروف ما أمرتم به والمنكر ما نهيتم عنه فنفس مؤمنة بالله وحده لا شريك له وبرسوله وبأمير المؤمنين وبكم يا مولا أولكم وآخركم ونصرة معدة لكم ومودة خالصة لكم
آمين آمين الله خدایا مچدین انت دعا قبول سنسه مچامات günah ya gulemet bi nasip çatı ya Allah آمين يا الله خدایا دری روز جمعه مشکلات ندار بدن نه پریشانی جایت نرک خدایا به حق امام الزمان به لطف امام الزمان درین آزاد تکن کنشت یانا قرار تو یا الله اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنوا أرضك وتمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد الله